السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. الفيديو اللي وعدتكم به، الطحانه اللي خدمت بها كيف شفتوا في الفيديو ديال الحسا ولا ديال الزميطه، هي هذه. يعني جيت نهضر لكم عليها بالتفاصيل وسارعوا مع حد العرض باقي، راك تقدروا تصايبوا بها الزميطه، تقدروا تصايبوا بها السفوف، وتقدروا تستخدموها استخدامات عاديه. وراه كيف شفتوا معايا في الفيديو اللي صايبت فيه الحسا اللي هي بالزميطه، راها تنيلات ليا من داك الشرفيع. يلا خليكم على الفيديو، ما تنساوش ال like والاشتراك وال partage وشكرا. هذه هي الطحانه اللي قلت لكم خديت، صراحة واعرة والثمن ديالها مناسب. خديتها تقريبا بشي 300 ريال سعوديه. هنايا شوف، فيها اربعة ديال الكيسان. فيها هذه ديال يعني الا كانت عندك كمية صغيره، حتى قفل الامان ديالها زوين وكلها inox. هذه اللي كانت عندك شي حاجة صغيرة بغيتي تطحني القهوة ولا التوابل غير صغيره، كمون، بزار، شي حاجة يومي، هي هذه. كيف كتشوفوا inox هنا باش ما يبانش. وهنايا هذه اللي كبر منها، قلت لك انا عجبوني فيهم قفل الامان اكثر. هكذا كتضغطي كيتحلوا، وصحيحه ماشي ما صحيحاش. وكيف كتشوفوا راه inox، يعني خصهم غادي تمسحوا عندك تغسلوهم بالماء بزاف وهذا صافي كيتسدوا. هذه moyenne، كيف كتشوفوها هذه moyenne، وهذه الكبيرة اللي عندكم كمية اكبر. وكيكون عندكم هذا الموس باش كتبقاو تخلطوا به، مثلا لقيتو شي حاجة باش ما ديروش يديكم تفاديا للحوادث، واخا تكونوا طافيين la machine اولا معلقه، هذا الموس كتبقاي تحركي به. انت كطحني مثلا وانت كتشوفي مثلا شي حاجة لاصقه، كتبقاي طبعا كتحلي هذه وكتبقاي تحركي مثلا شي حاجة لاصقه لك ولا شي حاجة كبيره. وهذه هي اللي درنا فيها حنايا السفوف، استسمح، هي درنا فيها الزميطه. وصراحة الكمية كانت كثيرة كيف ما شفتوا في الفيديو. هي هذه ما نقدرش نشدها لكم حيت كنبان في ال inox ما شاء الله. المهم راه واضحة كيف كتشوفوا الحجم ديالها. وكاينه اخر حاجة اللي هي الخلاط. هذا الخلاط هو فيه جوج في واحد. هذه كتقدر تستخدميها الكيك، الخفق البيض، مثلا اي حاجة استخدام بغيتي ديرها الكيك، البغرير هذا. ويمكن لكم ديروها الا بغيتو تطحنوا الفواكه. هاد صراحة هذه زوينة هاد القضيه. شفتوا هاد اللي داخل هاد الفلتر هذا، ملي كتخشيو مثلا ال mangue او اي فواكه عندكم كيبقى هذا هو الفلتر هذاك سميتو كيبقى لداخل، والماء ديال زعما العصير ديال هذيك الفاكهة كيخرج لكم بوحدو. هذا هو الفلتر، شفتوه؟ كتبقى الفاكهة لداخل والعصير ديالها هو اللي كيخرج لكم هنا في العصاره. ما بغيتوش، ما عندكمش هذا الاستخدام، ما بغيتوش مثلا ديروا هذا العصير مثلا ديال شي فاكهة طازه، يمكن لكم تستخدموها غير بحال هكذا عادية. طبعا الا كنتو تستخدموها استخدام عادي كتحيدوا هاد الموس هذا وكديروا غير هذه ديالها صافي. هذه الدور ديالها هي ملي كتكونوا دايرين شي فاكهة مثلا mangue كيف قلت لكم ولا شي حاجة او اناناس، كتبقاو تحركوها مثلا الا ما وحلات ولا شي حاجة، وهي كتبقى في نفس الوقت وهي كطحن، هي كتبقى تحركها بهذا سميتو، كتبقى تطحنها باش كتعصر لكم هذاك العصير ديالها. صراحة زوينه، la marque ديالها باناسونيك، راه معروفة وغنيه عن التعريف. وهذا inox ياك؟ صفاي. هاد الصفاي ديال inox حتى ياك؟ حتى هي راه inox. هذه خديتها من اكسترا، من محل اكسترا. صراحة الثمن ديالهم صراحة يستحق. وراه قلت لكم انا طحنت فيها الزميطه اللي سميتو، راه عارفين الزميطه راه صعيبة في الطحين، قليتها وداك الشيء، صراحة طحناتها من داك الشعير، القمح. تقدروا تطحنوا فيها اي حاجة بغيتو.